3 ل 4000 جنيه هي اكتر فئه الناس بتبحث فيها عن الموبايلات. والنهارده يا جماعه احنا جبنا الافضل في فئه ال 3 ل 4000. احنا بنبدا هنا من اول 2900 جنيه مع الاونر 9 اكس لايت، موبايل مصنوع من الازاز وخامات ممتازه و128 جيجا مساحه تخزين ب 2800 جنيه. لا طبعا الغني عن التعريف شاومي ريدمي نوت 9 اس، موبايل بحوالي 3200 جنيه بامكانيات فظيعه بواحد من اكبر الشاشات الموجوده في الفئه دي. لفئه اعلى شويه في السعر بنوصل لغايه 4000 جنيه مع الريلمي 6 بشاشه 90 هرتز وامكانيات داخليه ممتازه. وتقريبا في نفس السعر بنتكلم هنا عن سامسونج ووحشها الجديد بكاميرا 64 ميجا بكسل وبطاريه 6000 ملي امبير اور، السامسونج جالاكسي ام 31. المقارنه دي هتكون طويله قوي كده، فبدون اي كلام كتير خلينا ندخل للصلب بالمقارنه ونعرف نقاط المقارنه اللي هنتكلم فيها. احنا هنقارن بالنسبه للتصميم، الشاشه، المعالج، الكاميرات، صوت الموبايلات، البطاريه حجمها وسرعه شحنها، واخيرا السعر. من غير اي كلام كتير بقى ندخل على طول في التصميم ونبدا على طول بالموبايل ارخص سعرا. اونر 9 اكس لايت، تصميمه مصنوع من الازاز، خامات محترمه جدا، شكل الكاميرات جديد شويه شكلها حلو، لوجو اونر تحت والشاشه وكل حاجه. بس المشكله الكبرى بالنسبه لي هي النوتشايه دي، شكلها قديم قوي، شكلها رخم، وكمان هي مش ديو دروب او ووتر دروب او حاجه كده مسحوبه، هي نوتشايه قديمه، نوتشايه كبيره. اللي بعده النوت 9 اس، الموبايل ده مصنوع من خامات محترمه جدا، ازاز من الظهر، هو بلاستيكي شويه من الجناب، مش حاسس بالومنيوم او كده من الجناب، بس ما زال خامات كويسه جدا. والاهم من كده ان هو خرم صغير كده، هو مش صغير قوي برده يعني، هو بيقلد شويه الاس 20 الترا كده في الخرم بتاعه، بس قشطه يعني، شكل الديزاين حلو وخامات بصراحه ممتازه جدا. نعلى شويه في السعر نوصل ل 4000 جنيه. ريلمي 6 طبعا تصميم اروش، اضاءات روشه، شكلها حلو جدا، وطبعا شاشه من الناحيه الثانيه شكلها برده احلى، مكان الدروب نوتش كده وحلو، وعامه موبايل شكله كده قايم شويه. هي الخامات نفسه بتاعته مش احسن حاجه، الخامات بتاعته بلاستيك، بس بيني وبينكم مش بلاحظ اول الحاجات دي. ده ريلمي 6 برو وده ريلمي 6. انا لغايه دلوقتي لو انا مسكت الموبايلين دول كده عميانيه لو قعدت اعمل كده مش عارف اقول ان ده ازاز وده بلاستيك. انا بالنسبه لي خامتين شبه بعض، ده بلاستيك نظيف جدا وبالنسبه لي مش بحس فرق قوي عن الازاز، بس هو بلاستيك. والموبايل الاخير الام 31، موبايل كتله من البلاستيك الرخيص جدا، في ملمسه رخيص يعني. الموبايل ده مركز على حاجات تانية قوي فيه، مركز مثلا الحواف بتاعته صغيره جدا، مركز الشاشه اموليد، مركز ان البطاريه 6000 ملي امبير، ولكن نسيوا ان هو المفروض يعملوا ظهر روش وكده. ظهر موبايل ساده جدا ومش قيم تمام، ودي حاجه بصراحه غريبه على سامسونج، عشان في العادي احنا متوقعين من سامسونج ان الموبايل كده فاهم بيكون من بره كده متصنفر كده وشكله بيبرق، ومن جوه الامكانيات بتكون مش قد كده، بس هنا الموضوع اتعكس تماما يعني. فهندي سكورز من 5، هنقدر نقول ان التصميم في الاونر 9 اكس لايت ما بيكتبش ليه الحبر خلص. انا عايزك احمد توقفني يعني، انا لما استمر كده قول لي بس. اسكت. ماشي، 5 من 5 في تصميم للاونر 9 اكس لايت. ريلمي نوت 9 اس تصميم وخامات بصراحه حلوه جدا، ما عنديش مشكله اديله برده 5 من 5. ريلمي 6 مصنوع من بلاستيك، تصميم روش بس هو بلاستيك، فيعني بالنسبه لي هياخد 4 من 5. الام 31 تصميم روش وحاجات كده وشاشه حلوه، ولكن الحاجات دي في مكانها. خامات نفسها الموبايل اخبارها لا مش كويسه قوي، وبالنسبه لي هتاخد 3.5 من 5. ودي بصراحه غريبه جدا ان احنا الموبايلات القليله فئه سعر الاقل بتاخد سكورز اعلى كده من اول راوند في التصميم. حاجه انا فخور بيها جدا في الموبايلات دي، فعلا بحترم الشركات في الفئات خصوصا القليله اللي هم عملوها. الاربع شاشات هنا بيجوا فول اتش دي بلس، وبدانا ننسى فكره شاشه اتش دي بلس ما عدا في ريلمي 6 اي، بس ما علينا. الاربع شاشات هنا بيجوا بشاشه فول اتش دي بلس من احجام بتبدا من 6.5 بوصه للموبايل الاونر 9 اكس لايت، ل 6.6 بوصه في الريلمي 6 والام 31، ل 6.7 بوصه للنوت 9 اس. في اختلاف بين كل التكنولوجيا المستخدمه في الشاشه. عندك النوت 9 اس والاونر 9 اكس لايت بيجوا بتكنولوجيا الاي بي اس ال سي دي، يعني الشاشه الالوان الاسود اللي فيها مش هتبقى روشه قوي، والشاشه اخرها 60 هرتز، تحديثها 60 فريم في الثانيه. نعلى شويه نروح للريلمي 6 ونشوف شاشه برضو اي بي اس ال سي دي، ولكن شاشه 90 هرتز. وبصراحه وجهة نظري الشخصية، ومش قصدي ان انا اقول اي حاجة وحشة لاي حد، مفيش حد في العالم هيشوف شاشة زي دي 90 هرتز وهيقارنها مع 60 هرتز والجملة المشهورة ومش هيلاحظ الفرق. لا يا جماعة صدقوني، هتشوف شاشة 90 وهتيجي تبص على شاشة 60 هتبص ل 60 كده تقول لها ايه القرف اللي انا بتفرج عليه ده؟ انا عايز 90، عايز شاشة ناعمة، عايز بروسيسور اسرع. مع ان في الحقيقة ممكن البروسيسور ما يكونش اسرع، ولكن ايحاء ان الشاشة 90 بيحسسك ان الموبايل اسرع كتير جدا من الطبيعي. والكلام ده ينطبق هنا على ريلمي 6 90 هرتز
واحساس ان الموبايل والنظام سريع باينه جدا جدا في الموبايل ده. الام 31 بما انه بتوع ملوك الشاشات بتوع سامسونج اخد كده اتجاه مختلف، وهو تكنولوجيا السوبر اموليد في الفئه دي من السعر. وبصراحه يا جماعه الوان الشاشه بتاعت الام 31 الوان مش طبيعيه. التفاصيل يا جماعه اللي في الاسود وحلاوه الشاشه لما تتفرج فيها على فيديو استمتاع تحفه بجد، حاجه مش طبيعيه. انك لما تفتح مثلا حاجه خلفيتها سودة بتشوف شكل حلو. الموبايل فعلا الوانه بتبقى تحفه. وكمان اللي عاجبني اكتر ان هم حتى في نتفليكس عاملين شراكه معاهم، والموبايل بيشغل لغايه فول اتش دي على الشاشه دي، ودي حاجه كل الموبايلات اللي على الترابيزه هنا مش بتدعمها نتفليكس على الفول اتش دي غير في الام 31. تصدق مع انهم بيدعموا نفس الهاردوير كودكس، يعني الهاردوير اللي هو في بي 9 والاي في سي هاي كل الموبايلات بتدعمه، ولكن ده الوحيد اللي بيشغل الفول اتش دي، ودي حاجه غريبه جدا. طيب لو هندي سكورز للشاشات، انا شايف الشاشتين دول حلوين، يعني ياخدوا بصراحه، يعني مش عارف اقول ايه، مع التنافس الرهيب اللي احنا فيه نقدر نقول 3.5 من 5. النوت 9 اس والاونر 9 اكس لايت. الريلمي 6 بياخد اتجاه ال 90 هرتز، فبرضه بيتفوق كتير بس مش بنفس الوان السامسونج. فانا بالنسبه لي هيكون مثلا 4.5 عشان فاضل له تكه ويكون اللي هو تحفه. وام 31 برضه هو سوبر اموليد وتحفه بس ما خدش 90 هرتز، فبالنسبه لي برضه هيكون 4.5. واللي هياخد 5 في الفئه دي هو موبايل يكون سوبر اموليد و90 هرتز، وده واحد في الموبايلات دي بيدعمه. بس الشاشتين دول برضه حلوين. المعالج والاداء، ودي نقطه بقى ايه في خلاف عليها كتير، خصوصا بعد كميه الحاجات اللي احنا شفناها اللي بتقول ايوه 720 جي في الشاومي ريدمي نوت 9 اس. بس يا حبيبي الارقام دي مش كل حاجه. هل الارقام هي كل حاجه ولا مش كل حاجه؟ هي مش كل حاجه. خلينا نعرف بقى ليه. نرص كده الارقام والحاجات بعد كده نبدا نتكلم في التفاصيل. كيرن 710 فظيع، 710 اف، سناب دراجون 720 جي، هيليو جي 90 تي، واخيرا اكسينوس 9611. خليني اقول لكم رايي البسيط كده من حيث استخدام الموبايلات دي. ممكن يكون رايي ده بيرفلكت استخدام مش استخدامك، فانت لازم تشوف وتقارن استخدامي ده هو هل انت ولا لا. كسرعه اداء واستخدام موبايل اقدر اقول لك دلوقتي ان الريلمي 6 بيحسسك ان هو اسرع موبايل في الاربع موبايلات دول. ممكن ما يكونش هو اقوى معالج فيهم، دي حقيقه. انا بتكلم هنا اقوى معالج كارقام يعني ونانومترات وكده، يعني ممكن ما يكونش ده اقوى معالج، ولكن في الاستخدام والحلاوه وسرعه النظام بتاع المستخدم الريلمي 6 هتحس ان هو اسرع موبايل في الاربعه. وده يرجع في الاساس من وجهه نظري لان الشاشه 90 هرتز بتوهمك ان الموبايل ده صاروخ، بتوهمك انت عينيك لما تشوف حاجات اكتر بتتحرك على الشاشه بتحس كده ان الدنيا سريعه. عينك بتشوف الموبايل ده مره ونص كميه الداتا اللي عينك ممكن تشوفها في موبايلات تانية، فمخك اوتوماتيكلي كده بيقول لك ان ده الاسرع. وبصراحه كده ما عنديش مشكله، انا عايز اتوهم ان ده اسرع عشان فعلا احساس جميل. يعني عارف الاحساس ده؟ ون بلس 8 برو 120 هرتز على 2K. تاني اسرع موبايل من وجهه نظري اقدر اقول مثلا اللي هو يا النوت 9 اس يا الام 31. مش عارف اقول بصراحه مين اسرع، هو موبايلين صراع، والبصراحه بتاع ده انيميشنز بطيئه شويه بس اللي هي بتقطعش وحلوه، والموبايل نفسه شكله تحس ان هو سريع. النوت 9 اس برضه بيفتح، بس النوت 9 اس كده السوفت وير بتاع شاومي فيه مشاكل غريبه شويه ما زالت موجوده فيه، وتحس ان الموبايل بيقطع في حتت معينه كده في النظام. هو صاروخ، هو بيفتح حاجات بسرعه جدا بس في تقطيعات كام من وقت للتاني مش مفهومه. متوقع شويه ان هي ممكن تكون سوفت وير ابديت، مش متاكد بس دي موجوده. وفي حاجه ساعات بتحصل معايا كده وبتحصل اكتر، مثلا لما اجي ادوس كتير على ايكون معين بحس ان التاتش بتاعي ساعات بيروح ويجي كده في الشاشه حته بسيطه قوي، اللي هو ده حجم صباعي الطبيعي. يعني انا لما ادوس بنفس صباعي ده بدوس كده عادي في نفس كل الموبايلات، هنا انا بحس ان التاتش فاهم بيهنج كده في لحظه. واعتقد دي برده مش مشكله هاردوير، اعتقد دي مشكله سوفت وير. والاداء اللي بعده هو الاونر 9 اكس لايت. هو يعني متوقع انك يعني 2800 جنيه مع 4000 جنيه ولا 4200 جنيه لازم يكون في فرق شويه في الاداء، فده ابطا اداء في الاربع موبايلات. اداء الالعاب والحاجات دي ممكن اقول لكم سريعا كده امكانيات كل واحد في كول اوف ديوتي، ولكن لو انت عايز تعرف بالتفصيل بقى امكانياته في لعبه كول اوف ديوتي وبابجي والاستخدام عامه وكده، انا عامل ريفيو للاربع موبايلات دول، وهتلاقوا الاربع لينكات للاربع موبايلات ريفيوهات مفصله موجوده في ديسكربشن الفيديو. ولكن سريعا هنا كان لو ميديوم، وبقيه الموبايلات كان فيري هاي وفيري هاي، ده كان في كول اوف ديوتي. واخر حاجه هنقولها في الاداء هي من وجهه نظري مالهاش علاقه قوي بالاداء، بس مساحات التخزين هنا يا جماعه غريبه قوي. والمساحات التخزين في الموبايل ابو 2800 جنيه بتبدا من 4 جيجا رامات و128 جيجا مساحه تخزينيه، رقم مش طبيعي. الريلمي 6 اللي ب 4000 جنيه بيجي منه نسختين، نسخه 428 ونسخه 828. وهنا النسخه اللي بنتكلم عليها اللي هي ب 4000 جنيه 428. فانت متخيل 4000 جنيه بنفس امكانيات موبايل ابو 2800 جنيه بنفس الحجم يعني. فخلينا نلخص كده كل الكلام اتقال، معالج واداء والحاجات دي. انا شايف ريلمي 6 5 من 5. ام 31 قريب قوي الريلمي 6، وانا شايف ان هو ممكن يكون في رينج 4.5 من 5 هو والنوت. بس النوت برضو فيه المشاكل الغريبه شويه اللي احنا بنشوفها في التاتش وكده، فممكن يكون 4. والاونر 9 اكس لايت
لا اقل شويه في الاداء، واداء الالعاب برضو اقل شويه، فنقدر نقول 3 من 5. وخلينا بقى نروح للحاجه اللي كل الناس كده هتتعارك عليها وتتخانق عليها، لا السامسونج هو احسن الوان وما تتكلمش كلمه. يا عم انت ايش فاهمك انت؟ شاشه 90 هرتز بتدي نقاء اكتر للصور. ها خلينا نرص الامكانيات. ابو 2800 جنيه بيجي بكاميرا 48 ميجا بكسل فائد عدسه اف 1.8. رقم كبير، رقم حلو، صح؟ لا هنكمل مع الفليب. لا النوت 9 اس تقريبا بيجي بكاميرا برضه 48 ميجا بكسل وبرضه اف 1.8، ولكن الصور تطلع منه بتكون افضل شويه من ال 9 اكس لايت. طبعا مع زياده السعر شويه وزياده الامكانيات، انت بتتكلم هنا عن الموبايلين دول الاثنين بيجوا بكاميرا 64 ميجا بكسل ككاميرا اساسيه، والوان وصور اللي بتطلع منهم بصراحه حلوه جدا. هو الكلام مظبوط سنه، الوان سامسونج دايما بحس ان انا ميال ليها اكتر، بتعجبني اكتر، ولكن الاختلاف الاكبر من وجهه نظري مش الكاميرا الاساسيه، الاختلاف قد ايه الكاميرات الثنائيه احسن من بعض. يعني الثلاث موبايلات اللي على الشمال دول فيهم كاميرا وايد انجل كويسه جدا، بتكون كويسه اكتر في الريلمي 6 وكويسه قوي في الام 31. يعني كويسه دي من ناحيه مثلا الدايناميك رينج افضل شويه في الام 31، الالوان حلوه شويه هنا، بس ده ما يمنعش برضه دي حاجه كويسه جدا ان احنا كاميرا وايد انجل في موبايل ب 3000 جنيه. ثالث كاميرا ودي موجوده برضه في الثلاث موبايلات اللي على الشمال هي كاميرا الماكرو. كاميرا من وجهه نظري ملهاش اي 60 لازم. هنقول الجمله الشهيره اللي انت تتدخل في حياه الكائنات الصغيره اللي بتمشي على مكتبك كده وبتلوثه ليه؟ نه نمله. الكاميرا الرابعه موجوده في الاربع موبايلات هي كاميرا 2 ميجا بكسل مخصوصه للدبث، كاميرا للعزل عن الخلفيه. فباختصار نقدر نقول ان يعني الموبايلات فيهم كاميرا اساسيه الاربعه كويسين، كاميرا 48 ميجا بكسل 48 ميجا بكسل 64 و64 كاميرا كويسه. افضل فين؟ افضل في الريلمي 6 والام 31. في بعض الفيتشرز الاضافيه الحلوه اللي شغاله بحلاوه زي الالترا وايد انجل، بس مش حلوه قوي في النوت 9 اس. كتجربه كاميرات بقى لو هندي لل 9 اكس لايت تجربه كاميرات، لا هي قليله شويه، هي ما فيهاش فيتشرز زي بقيه الموبايلات، فهتكون تجربه كاميرات 3 من 5. نوت 9 اس بصراحه في فيتشرز كتير على فئه سعره، دي حاجه كويسه جدا، ولكن هو برضه مش بنفس الليفل اوف بيرفكشنزم الموجود في الموبايلات التانيين، فنقدر نقول 4 من 5. وبصراحه الريلمي 6 والام 31 حلوين جدا، هما الاثنين 5 من 5 في الكاميرات. الصوت، وانا عامه الصوت مش مميز قوي في ولا موبايل من الاربعه، عشان الاربعه بيجوا بسماعه واحده موجوده على اليمين هنا في الموبايل، مش سماعه ستيريو او اي حاجه، فالصوت عامه شبه بعض قوي. ولكن النوت 9 اس في حته كده بتميزه شويه عن الباقيين، وهو ان الصوت بتاعه يعني عالي شويه ومش بيديستورت او بيبوظ لما تعلي الصوت على الاخر، فدي حاجه بتحسب لي. والام 31 برضو قريب منه قوي، الريلمي 6 قريب منهم شويه، وال9 اكس لايت اقل منهم كلهم، فالصوت برضو هتكون تجربه مشابهه اللي احنا شفناها في الكاميرات. فالصوت هنا هتكون تجربه 3 من 5 في ال9 اكس لايت، ريلمي 6 4 من 5، والاثنين دول هيكونوا 4.5 عشان ما شفناش هنا ولا موبايل بيجي بسماعات ستيريو، فولا موبايل هيكون 5 من 5. البطاريه هنا بقى لازم كده تركز معايا قوي فيها، عشان هي فيها حاجات احتمال انت هتكون مستخدم جدا ليها، وحاجات تانية ممكن ما تكونش مستخدم، فهنا قرارك للبطاريه الافضل يكون من حيث قرارك لاستخدامك، فركز كده وندخل فيه. هل انت شخص بتحب بطاريه كبيره جدا جدا جدا، واحده من اكبر البطاريات اللي اتحطت في موبايلات في التاريخ؟ هو في بطاريات في موبايلات انرجايزر 18000 ملي امبير، بس الموبايل بيكون مكعب كده، بعيدا عن الحاجات دي. هل انت بتحب بطاريه كبيره جدا، ولا بتحب بطاريه عادي متوسطه تكمل معاك يوم بالعافيه بس تتشحن بسرعه جدا، ولا انت حاجه في النص، بطاريه كبيره بس شحن سريع شويه، بس يعني اخد الاثنين، يعني مش لازم تكون كبيره جدا ولا لازم تكون بتشحن ببطء، اخد حاجه في النص، ولا انا اصلا مش فارقه معايا بطاريه وخلينا نوفر فلوس ونشوف حاجه ارخص. الاربع سيناريوهات اللي قلتهم دلوقتي دول هم الاربع موبايلات دلوقتي دول. نبداهم ببطاريه 3750 ملي امبير اور 9 اكس لايت. انت الشخص اللي بتقول ايه يا عم بطاريه، عايز بطاريه كويسه وخلاص، عايز بطاريه كامل معاها اليوم وقشطه، يعني المايكرو اس بي شحن 10 واط مش سريع قوي فاهم قشطه، مش اهم حاجه بالنسبه لي البطاريه، انا بس عايز بطاريه تقضي معايا وخلاص، ده 9 اكس لايت. انا يا باشا عايز بطاريه صاروخيه، عايز بطاريه تشحن بطريقه مش طبيعيه. انا اهم حاجه بالنسبه لي في الموبايل هي سرعه شحن بطاريه الموبايل، ده ريلمي 6 مفيش اي كلام. 4300 ملي امبير اور رقم كبير، رقم هيقضي معاك اليوم، مش قوي يعني عشان في حاجات كتيره بتستهلك، بس رقم حلو جدا. بس الاهم من كده شاحن 30 واط فوق فاست تشارجنج، والشاحن موجود جوه العلبه، لو ضيعته هتتسوح، حاجه مفروغ منها، بس شاحن سريع وبطاريه كبيره وحجمها كويس جدا. بص يا يوسف من غير افوره كده، انا عايز بطاريه تقضي معايا يومين استخدام تقيل، انا مش عايز افكر في البطاريه دي، ممكن تشحن في كتير بس المهم بالنسبه لي اللي هي تقعد معايا كتير، ودي بلا استثناء. يعني الموبايل مش تخين قوي يا جماعه، الموبايل عادي، موبايل وزنه تقيل سنه بس طبيعي، 6000 ملي امبير اور،
يو اس بي تايب سي، شحن 15 واط هيشحن لك البطاريه ببطء شويه حلوين، يعني انت بتتكلم في متوسط ساعتين او ساعتين وشويه عشان تشحن الموبايل ده من 0% ل 100%، ولكن بطاريه تقضي معاك يومين مرتاح. وانا اقدر اؤكد لكم مثلا ان بطاريه بالحجم ده بابا مثلا يحب يستخدمه، ودي مش تريقه ولا حاجه، لا بابا فعلا بيحب البطاريات الكبيره، واقدر اخمن ان هو هيحب يستخدم موبايل ببطاريه زي كده. طب انا ولا عايز بطاريه 6000 ملي امبير اور، ولا عايز بطاريه بتشحن ب 10 واط ولا 15 واط، عايز حاجه كده في النص، شحن سريع ولكن حجم كبير برضه، وده الريدمي نوت 9 اس بيقدمه هنا. بطاريه 5020 او 5000 ملي امبير اور وشحن 18 واط، والشحن بيجي جوه العلبه. هو الشحن اللي بيجي جوه العلبه في الحقيقه هو 22 واط ونص، ولكن الموبايل اخره بيدعم 18 واط. واضح ان شاومي ما كانش عندها شحن 18 واط، فراحت ادت لنا شحن 22 واط، بحيث كده لو في يوم من الايام كده ربنا اكرمك وجبت موبايل 22 واط ونص يكون معاك الشاحن 22 واط ونص، بس الموبايل اخره 18 والشاحن بيشحنه 18 والشاحن جوه العلبه. بس راح. فلو هندي سكور بطاريه هناخد 4 من 5 في بطارية ال 9 اكس لايت. الثلاث موبايلات التانيين بصراحة أنا شايف إن هما الثلاثة 5 من 5، بس كل واحد رايح للبطارية كده بتفكير مختلف. واحد بطاريته كبيرة وفي نفس الوقت بتشحن بسرعة، التاني بطاريته مش كبيرة قوي بس بتشحن بسرعة جدا، التالت بطاريته كبيرة جدا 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 وبتشحن مش ببطء قوي بس حجمها كبير. جه الوقت بقى اللي احنا نبص على السعر وعن الحاجه كده اللي انت بتقرر انا هشتري موبايل ده ولا لا على السعر ده ولا لا. 9 اكس لايت انت بتتكلم في 2777 جنيه، يعني تقريبا 2800 جنيه، يعني تقريبا بالدولار بتتكلم في اقل مثلا من 180 دولار 170 دولار. النوت 9 اس بتعلى شويه في السعر، بتتكلم تقريبا في رينج 3300 جنيه. ريلمي 6 بتعلى شويه في السعر، بتوصل لحوالي 4000 جنيه، يعني تقريبا حوالي 260 دولار. واخيرا الام 31 بتتكلم تقريبا في نفس فئه السعر بحوالي اغلى 100 جنيه ب 4100 جنيه، يعني تقريبا 275 دولار. وخليني اقول يا جماعه في الاخر ان الاربع موبايلات دول هي موبايلات ممتازه، كل واحد في فئه سعر، موبايل واخد سكورز قليله شويه بالنسبه للتانيين، ولكن عشان هو سعره اقل كتير بالنسبه للتانيين. الام 31 طبعا واخد 5 من 5 في حاجات كتير عشان هو سعره غالي وعشان بيقدم لك تجربه احلى بسعر اغلى، ولكن عامه يا جماعه دول احسن موبايلات في الفئة سعر من حوالي 3 ل 4000 جنيه. وده كان فيديو النهارده، اتمنى انك تعمل لايك، تعمل شير وسبسكرايب كده. اشوفكم في الفيديو.